واش الخوت، السلام عليكم، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. معكم الاخ رضا، كنتمنىكم كاملين تكونوا على خير وبخير. الاخوان الكرام، كما كنعرفوا غدا ان شاء الله بحول الله افتتاح قطر كاس العالم، غادي نشاهدوا عرس كروي هذا الموسم، غادي نتمتعوا كاملين بنا هذا الشهر هذا في كأس العالم، وغادي نتفرجوا وغادي نتمتعوا وغادي نبارطاجي معكم جميع التحاليل ديال هذه المباريات. الاخوان الكرام، غادي نذكركم في الجروبات ديال كأس العالم قطر 2022. المهم ال groupe الاول اللي هو groupe A غادي تكون فيه قطر، اكوادور، السنغال، هولندا. ال groupe الثاني غادي تكون انجلترا، ايران، الولايات المتحدة الامريكية والويلز. ال groupe الثالث غادي تكون الارجنتين، السعودية، المكسيك وبولندا. ال groupe الرابع غادي تكون فرنسا، استراليا، الدنمارك وتونس. ال groupe الخامس غادي تكون اسبانيا، كوستاريكا، المانيا، اليابان. ال groupe السادس غادي تكون بلجيكا، كندا، المغرب وكرواتيا. ال groupe السابع غادي نشاهدوا البرازيل، صربيا، سويسرا، الكاميرون. ال groupe الثامن غادي نشاهدوا البرتغال، غانا، اوروغواي، كوريا الجنوبية. اخواني اخواتي، بغيتكم حتى نتوما تعطيوني رايكم، شكون في نظركم اللي توج بهذا اللقب هذا الموسم في كأس العالم قطر 2022؟ اعطيني انت ثلاثة د الفراقي مرشحهم انهم يديو كأس العالم. بالنسبة لي انا غادي نرشح ثلاثة ديال الفراقي، وتا انت بغيتك تهود للتعليق وترشح لي ثلاثة د الفراقي قادرين يديو كأس العالم. كنرشح الارجنتينا، كنرشح البرازيل، وكنرشح فرنسا. هادو هما المتوقعات ديالي انا، وبغيتك حتى انت تعطيني المتوقعات ديالك في التعاليق. بغيتكم اخوتي تبلبلوها كاملين وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم حتى هما يعطيونا التوقعات ديالهم على كأس العالم قطر، ونتمنىكم كاملين تكونوا بالصحة والعافية وتهلاو لي في راسكم اخوتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.